السلام عليكم ورحمة الله. حي الضيوف الكرام، أبو صلاح، الأستاذ محمد حلواني، وكل الإخوان. محمد حلواني ومحمد يحيى العيافي طبعا. والله ونعم والسبعة الأنعام. حياكم الله. الكسرة ما يحتاج يعني. معروفين. بس يقولون تلاقي عدلة خلاص. لا بالعكس، بالعكس. في المجال هذا الحقيقة ما يحتاج. طبعا أبو محمد ما يعلى عليه، هو الأستاذ الكل والجميع، فإذا بغيت شيء وجه السهم يا الله يبارك فيك. معلم. كسرة فصيح، أي شيء. طيب أعطنا. يبغى الجديد يعني. أعطنا الجديد يا. آخر شيء، آخر إنتاج. آخر شيء يقول: يبقى الألم داخل الصندوق، والقلب في جوف صندوقه، ما كل من هو زرع بيذوق، أحيانا نزرع ولا نذوق. الله الله الله. أحيانا تزرع ما لك نصيب. تسلم تسلم. أبو يحيى. مهما الزمن طال بأصحابه، أصحابه. لابد يوم الفراق يصير، في يوم ما تحسب حسابه يجيك بعد الوفاة تقصير. تسلم تسلم يا أبو يحيى، بارك الله فيك. بارك الله. أنا طبعا ما أقول، بس أبو صلاح. أحفظ. لا، لازم أبو صلاح. إن كان مرت عليك ظروف مثلك، ترى ظروف مرتنا. ما أنت مصدق؟ تعال شوف ظروفنا كيف خلتنا. الله الله يا أبو صلاح، تسلم تسلم تسلم. يقول يا كوان مرت عليك ظروف. إيه. ظروفنا احنا كما مثلك ترى ظروف مرتنا. ما انت مصدق تعال ولو شوف ظروفنا كيف خلتنا. طيب عاد معسلكم على الحركات والمايك تكون شكل ثاني. نعم نعم نعم. الله يعطيكم الصحة والعافية، ما تقصرون. الله يرضى عليكم، الساعة المباركة، والله يبارك لبصور إن شاء الله. يستاهل. زواجه وزواج ابنه. واحنا محظوظ. قلبي جمال ولون. ما هز قلبي جمال ولون. جمال ولون أو جاه أو مال أو غاية، يهزني من خلق هالكون لا شفت له في السماء آية. الله أكبر. الله الله. يهزني من خلق هالكون لا شفت له في السماء آية. الله الله. عطنا يا أبو يحيى اختمها. يقول: من جاز عني عنه جايز. جايز. جايز عنه مثل عني جاز. جاز. والله ماني لهم عايز، لا عاد قلبي لهم معتاز. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أبو سند هاي مسكر. هذه انتظروا المفاجآت بعد الساعة 12 جوا. أيوه أيوه. بعد الساعة 12 المفاجآت. بعد الساعة 12 المفاجآت. أكيد أكيد. أيوة. الله يحييكم، حياكم الله. الآن كملت 1000 كسرة، كلها كسراتي. أجزت من وزارة الإعلام وفي طريق للطبع إن شاء الله. ما شاء الله. من غير دواوين طبعا فصيحة. معروف الشاعر أحمد حلواني ما يحتاج. وخمس مجموعات. إن بغيت نبط، إن بغيت فصيح، إن بغيت كسرة. في أعمال مترجمة بالإنجليزي والفرنسي، روايات ومجموعات قصصية إن شاء الله في الطريق. الله يوفقك. مرحبا. الله يوفقك يا أستاذ أحمد. شكرا لكم. الله يرضى عليك.